والحمد لله والشكر، كل الله مقدر هذا الشيء. مرة ثانية نعتذر من الشعب العراقي والجمهور اللي حضر ونشكرهم. ايمن، ما سالت، ما استفسرت شنو موضوع طرد؟ ما هسه ما يعني احنا يا حال يعني. بطل بطل بطل. وياك قصدي، انا وياك زي بارك لك. بطل ايمن بطل. بس السؤال هذا السؤال هذا ما دعما دعما والله. مو يدعمني اصلا، انا ما ادعم، يعني بعد طلعت السبب، انا اكيد احد اسباب. ايمن ايمن، لا لا، مو سبب، ما قصرت حكم. والكل راضي عليك والكل يشيد فيك والكل شاكرك، اعلام، جمهور، رياضيين، الكل وياك. ايمن، انت بطل. لا، احد اسباب الخسارة اكيد يعني. لا لا. انت عريس البطوله، انت عريس البطوله. فدوى لك ايمن، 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 فدوى لك ايمن. شنو لك هذا الموضوع؟ الجمهور شو نسوي؟ ما نوفي، اكيد انا بالنسبة لي احمل نفسي مسؤوليه. لا لا لا. تعويضا بالتصفيات ايمن، تصفيات ايمن، تعويضا. كاس العالم حبيبي تعوضها. نقول الطريق اخذنا بعد فوزنا على اليابان كان طريق سهل عندنا، خاصة المنتخب الاردني، وشفت النتيجه، لكن الطرد هو غير مسار المباراه. الحمد لله والشكر، نقول كل هذا مكتوب، ان شاء الله تعويض. ايمن البطل. نحييك وين عندك شيء ايمن تضيفه؟ بطل ايمن. عندك شيء تضيفه ايمن؟ لا لا، ما قلت لك، انا بس اعتذر من الجمهور. لا لا، ايمن بطل. بارك الله فيك، بارك الله فيك.